السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. اليوم رايحين نديرو اون بيتزا ان بو سبيسيال. رايحين نديروها. نقول لكم علاش ان بو سبيسيال. تو دابور بور لا بات واش نسحقو لا فارين بيان سور، ونسحقو خميره الخبز، ونسحقو شويه ليفير شيميك وشويه زيت الزيتون ولا الزيت اللي عندك، ونجمعوها بالماء. بون هادي بور لا بات. دونك هنا بور لا فارس اللي نديرو من الفوق كيفاش نديرو لها. نديروها بالبلون دو بولي بوم دو تير. انا كنت راني ديجا درت لي بوم دو تير في الماء يغليو في الماء. بعد ما يغليو تقشريهم تقطعيهم دي بتي دي. بلون دو بولي تانيك تقطعيه دي بتي دي، ديريه يتقلى شويه مع شويه تاع الثوم. تزيدي له هذيك لا بوم دو تير اللي كنتي قطعتيها دي بتي دي، وديري عليها لا كريم ليكيد ولا لا كريم فريش. تخليها طيب شويه. تزيدي لها البيرسيل اشي، الا ما عندكش سي با غراف تقدري ديري البيرسيل اللي عندك تقطعيه دي بتي مورسو، وتزيدي لها فلفل لا بابريكا، الفلفل الكحل، وتزيد لها بيان سور الملح. كي تشوفي بلي هذيك لا بوم دو تير وهذاك البولي طاب وبدا يشرب هذيك لا كريم ليكيد، طفي عليها تخليها واحد 5 دقائق با بلوس. نشوفوا الافا كيفاش نديروها على لاباط تاعنا. وهذه بيان سور لا بيوري طوماط اللي حبت دير لها الطون. حنا ما نسحقوهاش، انا اليوم ما نديرهاش باسكو انا حنديرها غير بالبلون دو بولي والبوم دو تير ولي زوليف. ابخي انت واش حبيتي ديرها من الفوق لي زوليف. هنا عندي لا موتزاريلا وعندي الفرomاج رابي. دونك هنا نبدا نحضر في لاباط تاعي. دونك هنا نبدا ندير لاباط تاعي الفارين بيان سور. نديرها بكيله. سحقيت 2 ولا 3، ما سحقيتش بزاف. ندير هذيك الكيله تاع الفارينه فوالا. وكنت نسيت ما قلت لكمش على السكر. ديروا ان كويير سوب تاع السكر. دونك هنا نملحها فوالا باش تجينيش صامته. نزيد لها هذيك لا كويير سوب تاع السكر هايليك. نخلط مليح هذوك لي زانغريديون هكذا. ندير عليها هذيك لا ليفير تاع الخبز بولونجي هكذا. ما سحقيتهاش طلع لي بزاف. ندير لها 2 3 بتيت كويير. ندير لها شويه تاع لا ليفير شيميك جوست افيك اون بتيت كويير، جوست هذاك البو تاع لا كويير. نخلط كلش. ندير اون بون كويير سوب تاع زيت الزيتون. هنا اللي ما عندهاش زيت الزيتون دير زيت نورمال huile de tremplin هايليك هكذا. نحرك. هنايا اوبليجي نخدم بيدي. هنا اللي عندها البيتخا تقدر تخدم بالبيتخا، اللي ما عندهاش سي با غراف. ما تسحقش عجين بزاف. دونك ما كان له تخرجي البيتخا تاعك غير بيديك برك، وديري عليها الماء غير بشويه. ما ديريهاش جاريه، ديريها شاده روحها. انا بعد ما تجمعيها هكذا تخليها تروبوزي شويه. تغطي عليها ديري عليها ساشي، تخليها تروبوزي شويه. تخليها تروبوزي واحد 5 حتى ل 10 دقائق ماشي بزاف. وتعجنيها غير بالعقل. تعجنيها تانيك هكذاك 5 ل 10 دقائق بغرضها. ما تزيدي لهاش الماء، تخليها هكذاك. دونك هنا نخليها تروبوزي شويه. بعد ما خليتها روبوزات شويه نكمل نعجنها هكذا بهاد لا فاصون. وتشوفوا جات ما جات شويه ما جاتش لاباط تاعها دور كيفاش جات. نكملوا نعجنوها هكذا. نعجنوها واحد 5 دقائق. نديرو هاد كوتي تروبوزي
ونكملوا نطيبوا لا فارس تاعنا. دونك هنا كيما راكم تشوفوا درت هذاك الدجاج يتقلى شويه بشويه تاع الزيت، درت له الملح وزدت عليه هذوك لي بتيت بوم دو تير كنت غليتهم في الماء قطعتهم صغير. دونك واش حنزيد عليه؟ نزيد عليه شويه فلفل كحل، نزيد عليه شويه بابريكا. انا كنت درت هاد الثوم اللي تجي ناشفه، الا عندك هذيك لاي فري ديري لها رابي لها غير شويه باسكو تجي ريحتها بزاف مجهده. وندير لها هذا البرسيل اللي يجي هكذا، الا ما عندكش دير لها قطعي لها شويه تاع البرسيل. فوالا انا الملح كنت درت لها ديجا، مانيش رايحه نزيد لها. نحرك كل شيء. هذاك الدجاج طاب، بوم دو تير طيبه. فوالا هنا كي نشوفوا هذوك لي زيبيس كامل دخلوا في لاغاز في البوم دو تير وفي البلون دو بولي تاعنا. نديروا هاد لا كريم ليكيد. اللي ما عندهاش لا كريم ليكيد جات لا كريم فريش، دير دو بون كويار سوب تاع لا كريم فريش ونفرغ عليها، ما نديرش عليها بزاف، غير شويه هكذا. فوالا ونخليها انا نقص عليها، نخليها طيب باردها، نخليها 5 دقائق باردها. هنا كي نشوفوا تبدا دير هاد ليبول هكذا، نطفيو عليها لاصوص ولات لنا ثقيله هكذا، نخليو نطفيو عليها نخليوها تبرد مليح مليح. وانا نقول لكم نتلاقاو بعد ما يطلع لي شويه لا بيتزا تاعي، ما نخلوهاش تطلع بزاف، ما سحقيناهاش تطلع بزاف، وهذه تبرد لي ونتلاقاو نشوفوا كيفاش نشكلوا لا بيتزا تاعنا. دونك هنا بعد ما نحيتها قصتها، درت لها لا فارين، خليتها تربوزي شويه، نبدا نحل فيها هكذا، ما توشيش لي كوتي، نبدا نحل غير من الوسط باش يجيونا هذوك لي كوتي منفخين هكذا. نجبدو فيها هكذا. هنا نتجبدو فيها هكذا، فريمون نتجبدو هكذا. فوالا نتجبدو فيها هكذا ونخليو توجور هذوك لي كوتي. انا هنا درتهم صوار. دونك هنا بعد ما حليتها هكذا ندير لها هذاك البون دي بولي. بعد ما مشيت لهذيك لافارس ندير لها الكوية. هنا ندير لها لي زوليف.
ندير لها شويه تاع بيرسيل وشويه تاع زيت الزيتون من الفوق. انا نديروها طيب حتى نوليو لي كوتي بداو يوليو دوري، ونشعلو عليها شويه من الفوق ونطفيو عليها. هنايا هذيك درتها في الفوق. نزيد ندير لكم وحده عندي شويه تاع الطون، شويه تاع لي شامبينيون جوزتهم في الباغ. هنايا نديرها نطير الطوماط هكذا. ندير لها هذاك الطون وندير لي شامبينيون. ندير الفرomاج رابي. ندير الموتزاريلا. عليها الزيتون. ندير لها شويه تاع زيت زيتون. دونك هاي ليك لا بيتزا تاعي اللي درتها بالبلون دو بولي و بوم دو تير. هذا وين نحيتها من الفوق هيك، كنت قطعتها هذا شويه باش تشوفوها كيفاش جات. هاي ليك هاي لا بيتزا تاعنا كيفاش جات. دوك نخلي حتى طيب هذيك تاع الطون ونعاود نوريها لكم. لا بيتزا تاعي بعد ما طابت، هذه اللي درتها بالطون شامبينيون. هيك انا كنت قسمتها هنا. هيك البيتزا تاعي. هاي ليك البيتزا تاعي، وهذه اللي درتها بالبلون دو بولي البوم دو تير. جيسبر تكون عجبتكم هذا الفيديو، ولا عجبتكم عليكم غير ديروا لها جيم وتبارطاجيوها، ونتلاقاو في نوت فيديو ان شاء الله.